زميلي العزيز، من عصور ما قبل التاريخ والإنسان في أي زمان أو مكان كان دايما بيدور على الطرق اللي يعبر بيها عن نفسه وعن جماعته وعن أحواله، والرسم والفن كانوا من أهم وأقدم الوسائل اللي استخدمها الإنسان عشان يوثق حضاراته ويخلد قضاته وحتى كمان يسخر من الواقع. الكاتب السوري دلدار فيليمز بيقول في كتابه تاريخ الرسم إن العلماء اكتشفوا لوحات في فرنسا وأسبانيا بترجع لحوالي 2000 سنة قبل الميلاد، ودقة وجودة اللوحات دي زميلي العزيز بتوضح إن التصوير التشكيلي ابتدى بكتير قبل التاريخ ده كمان، وما كانش فيه مميزات فردية واضحة في الرسومات الإنسانية القديمة سواء كانت بارزة أو محفورة على مواد صلب، لأن نحاتين ما قبل التاريخ ما كانوش بيهتموا بوشوش الأشخاص، لكن كانوا بيركزوا على مميزات الجسم وبالأخص عند الستات. فيلمز بيقول كمان إن السبب في ده بيرجع لاعتقادهم ان التماثيل الصغيره دي بتمثل لهم آلهة الامومه، او كمان انهم كانوا عايزين يصوروا الحاجه اللي بيقدروها من الناحيه الجنسيه او الجماليه بس. ومن اشهر اللوحات اللي فيها رسومات ما قبل التاريخ دي كهوف لاسكو في فرنسا وكهوف التميرا في اسبانيا. الرسومات في الاماكن دي زميلي العزيز بتعكس اهتمام الانسان البدائي بتوثيق الحيوانات وكمان المشاهد اليوميه بطريقه فنيه. المؤرخين شايفين ان فتره اسره سونج ما بين 960 و 1279 ميلاديا في الصين القديمه كانت قمه التصوير الصيني، رغم انه بدأ قبل 2000 سنة وكل الفترات اتأثرت بيه لحد القرن العشرين. وكمان الرسام البدائي واللي كان بيرسم الحيوانات واللي عرفتنا على طبيعة الحيوانات القديمة واللي كان بيستخدمها الإنسان في حياته زي الصيد، وفي حيوانات لغاية دلوقتي موجودة وفي منها اللي انقرض زي الماموس وزي الغزال الضخم. التيران الأمريكية والخيول والأسماك والخنازير البرية والرنة كانوا من أكتر الحيوانات اللي اتصورت في الفترة دي. وفي الهند القديمة الرسومات كانت بتحكي قصص الآلهة والقديسين، زي الصورة الجدارية في كهف أوجانتا واللي بتمثل تطور التصوير لعدة قرون ما بين 2000 قبل الميلاد و600 ميلاديا، زي رسومات بوذا والناس اللي كانوا معاه. والفنون الصينية كانت بتجمع بين الطبيعة والفلسفة، وكانوا بيستخدموا الفرشة والحبر زميلي العزيز لتصوير المناظر الطبيعية. والفن الصيني كان بيهتم بتصوير الطبيعة بشكل مثير، وكان بيستخدم ألوان خاصة ومميزة في رسم الطيور والزهور والجبال. وكمان الرسومات الصينية كانت بتركز على انسجام الإنسان مع الطبيعة والفلسفة البوذية والطاوية. أجدادنا بقى المصريين القدماء زميلي العزيز طوروا أسلوب خاص بيهم في التصوير علشان يزينوا قصورهم ومعابدهم وقبورهم. كمان كانوا بيصوروا الأشخاص بشكل جانبي وبيحطوا الناس حسب وظائفهم، يعني كل ما كانت رتبة الشخص أعلى كل ما كانت صورته أكبر. وبنشوف الرسومات دي في كل المقابر وجدران المعابد والوديان، ومعظمها بارزة وملونة. المصريين كانوا بيستخدموا ألوان زاهية ومواد طبيعية في الرسومات بتاعتهم زي الألوان الخضراء والحمراء والصفراء والزرقاء. الرسومات كانت بتركز على تصوير الحياة اليومية وكمان الآلهة والملوك وكمان المناظر الطبيعية. الرسم التصويري عند الإغريق زميلي العزيز كان مرتبط بفن النحت واللي اتطور من خلال الدور الهندسي. دلدار فيليمز بيقول ان معلوماتنا جت عن التصوير الاغريقي من الصور المرسومه على الاواني او اللي نقلها الرومان، لان الصور الاصليه راحت كلها. واشهر المصورين الاغريق في القرن الخامس قبل الميلاد هم ليفيدياس وبلوجنوس، واللي حاولوا يعبروا عن البعد الثالث اللي هو العمق زميلي العزيز بوضع الاشخاص فوق بعضهم. وفي 415 قبل الميلاد الرسام ابولو دورسو اللي كان ملقب بصانع الظلال كان بيجسم الاشخاص في لوحاته حسب الاتجاه الطبيعي وقتها. التصوير التشكيلي الروماني كان عنده لوحات كتيره باقيه، والباحثين قدروا يعرفوا منها أصول الفن بتاعهم واللي كان بيحاكي الواقع، وكانوا بيدوروا على إيجاد إيحاء بالعمق والظلال والأضواء وانعكاساتها في اللوحة. الرومان زميلي العزيز كانوا بيرسموا الصور الشخصية في إطارات مربعة أو مدورة وسط الحوائط الملونة بلون واحد من غير زخارف، والصور دي كانت بتمثل صاحب البيت. والرومان كانوا أول من فكروا بتطوير المنظور، يعني إيجاد الشعور بالعمق على مساحة مسطحة، وده كان واضح في لوحاتهم الجدارية اللي موجودة في مدينة بومبي واللي أنجزوها بطريقة الفريسكو. وفترة سقوط الإمبراطورية الرومانية في القرن الرابع والخامس ميلادي لحد عصر النهضة في القرن ال14 ميلادي زميلي العزيز، المصورين وقتها كانوا بيستخدموا الرموز والتصحيح في رسوماتهم، بس ما كانوش بيهتموا بالمنظور زي مثلا تلوين السماء باللون الذهبي. الفن في أوروبا في الفترة دي كان بيركز على تثبيت الديانة المسيحية، وظهرت أساليب زي الفن البيزنطي اللي اهتم بالألوان الجميلة بس ما كانش بيركز على تصوير الأشخاص بكل تفاصيلهم. وفي القرن ال13 الميلادي انتشر التصوير التشكيلي الكوتي واللي كان متخصص بتزيين المخطوطات بلوحات جميلة مليانة معاني دينية.
المصورين المسلمين القدامى بقى زميلي العزيز كانوا بيصوروا الكتب ويجملوها بالصور والخطوط الجميله وزينوها كمان بلوحات تتناسب معها. الفن الاسلامي كان بيركز على الزخرفه المجرده والتذهيب لنصوص القران الكريم، وبعض المصورين في بلاد فارس ضافوا صور لاشخاص وحيوانات. والحقيقه زميلي العزيز ان فن العماره الاسلامي كان ليه دور كبير في تطوير الفنون التشكيليه، زي جامع بني اميه الكبير في دمشق وقبه الصخره في القدس، واللي مليانين زخارف ورسومات مبدعه ومعقده. وما تنسوش الدعاء لاخواتنا في كل الدول العربيه، ربنا يفرج عنهم. وفي عصر النهضه زميلي العزيز الفن بدا في ايطاليا وتحديدا فلورنسا بعد سقوط القسطنطينيه على ايد العثمانيين. وقتها هاجر عدد كبير من العلماء لايطاليا وكانوا عايزين يعيدوا احياء الحضاره الغربيه. وانتشرت النهضه الاوروبيه لاول مره في اقليم الفلامنك في بلجيكا واجزاء من المانيا، والفنانين بداوا يتناولوا الموضوعات اليوميه بعيدا عن الدينيه. والفنانين في عصر النهضه كانوا بيركزوا على الواقعيه وبداوا يستخدموا تقنيات جديده زي المنظور والظل والضوء. وكان من اشهر الفنانين في الفتره دي ليوناردو دافنشي ومايكل انجلو ورافائيل. الفن الحديث في القرن العشرين زميلي العزيز اتميز بوجود اتجاهات جديده زي الوحشيه اللي ظهرت في فرنسا في الفتره بين 1903 و1907 بقياده هنري ماتس، اللي كانوا مهتمين بتفاصيل الراحه ومتع الحياه بالالوان الفاقعه والقويه. وظهرت التكعيبيه في فرنسا سنه 1907 وكان من اشهر اعلامها جورج براك وبابلو بيكاسو، واللي كانوا مهتمين بتصوير الاشكال في تكويناتها الهندسيه الاساسيه. والتعبيريه ظهرت في المانيا واللي كانت بتهدف ان الفنانين يعبروا عن وجهات نظرهم الخاصه، ومن اشهرهم كان ادوارد مونخ وفينسنت فان جوخ. وفي سنه 1916 زميلي العزيز بعد الحرب العالميه الاولى على طول الفنانين بداوا يحسوا بعبث الحياه، وبدات حركه الدادائيه في زيورخ، واللي كانت بتسخر من الفن وبتعبر عن الفوضى باستخدام مواد غير تقليديه زي الفضلات والنفايات. وواحده من اهم الحركات الفنيه اللي ظهرت في القرن العشرين كانت السرياليه زميلي العزيز، واللي نشأت في الفتره بين الحربين العالميتين الاولى والثانيه وبتعبر عن العالم الباطني والاحلام. الفن السريالي كان بيهدف لكسر الحدود بين الواقع والخيال وخلق عوامل غريبه ومعقده. وكان سلفادور دالي من اشهر فنانين الحركه السرياليه، وهو فنان اسباني مشهور باعماله الغريبه اللي مليانه رموز. استخدم دالي تقنيات دقيقه لرسم مشاهد غير منطقيه زميلي العزيز واحيانا كمان مرعبه، بس كانت في نفس الوقت جذابه جدا. ومن اشهر لوحاته لوحه اسرار الذاكره، واللي كانت عباره عن ساعات سايحه في منظر طبيعي. دالي كان عنده القدره على استخدام التفاصيل الدقيقه دي لخلق عوالم خياليه بتجمع بين الغرابه والجمال. واهتمامه بتصوير الاحلام والتجارب الباطنيه كان بيخليه يستخدم رموز زي الساعات السايحه والنمل والبيض والاشكال العضويه. كان بينام العصر يصحى يرسم على طول. وفن دالي مش بس كان مقتصر على اللوحات، لا ده كمان اشتغل في مجالات تانية كتير زي النحت والافلام والتصوير الفوتوغرافي والازياء. يعني كان واد شقي كده وبيحب يدمج بين اشكال مختلفه من الفنون عشان يخلق تجارب جديده وغريبه. وفي بدايه القرن العشرين زميل عزيز ظهر فن الكوميكس واللي اتطور بشكل كبير بعد ما الرسام البلجيكي جورج بروسيبر والمعروف باسم هيرجيه قدم مغامرات تنتان سنه 1929، واللي ظهرت في اليابان. ووقتها الفنانين اليابانيين لاحظوا تاثر الناس بالفنون الغربيه في بدايه القرن العشرين، وبداوا يحاولوا يعملوا محتوى اصيل خاص بيهم. وظهر وقتها فن المانجا والانمي، زي اشهر مجله مانجا اتباعت وهي وان بيس، واللي حققت اجمالي مبيعات تقدر بحوالي 1,758,255 نسخه في النص الاول بس من سنه 2023. وما تنساش زميلي العزيز وان بيس عمك. في النهايه زميلي العزيز الفن دايما هو المرايه اللي بنشوف فيها تطور الانسانيه على مر العصور، من اول رسومات الكهوف في عصور ما قبل التاريخ لحد الفن السريالي اللي بيتحدى الواقع والخيال. وكل لوحه بتحكي حكايه وكل فنان بيحط بصمته الفريده في رحله الابداع. الفنانين زي سلفادور دالي برموزهم الغريبه وافكارهم المجنونه بيفكرونا ان الجمال مش لازم يكون منطقي، وان الاحلام جزء لا يتجزأ من واقعنا. ومهما اتطورت ادواتنا واساليبنا هيفضل الفن هو اللغه الوحيده اللي بتعبر عن افكارنا واحاسيسنا وعن اي حاجه جوانا مش بنقدر نوصفها بالكلام. والفن هو الدليل الحي على ان الانسان بيدور على معنى اكبر واعمق في حياته، وهو اللي دايما بيفكرنا ان الحياه مليانه جمال في كل تفاصيلها.